كيفاش نعلموا صغيرنا يحترم القواعد من غير الصياح ولا تخويف ولا ضرب؟ بالانضباط، اللي هو ماهوش عقاب وإنما طريقة نربيو بها صغيرنا باش يعرف شنو مسموح وشنو لا. وقت تحط له قواعد وتفسرها ويفهم العواقب ويتعلم يتحكم في تصرفاته، الصغير يتعلم يكون مسؤول ويحترم نفسه والآخرين. السر انه نحطوا حدود واضحة ونفسروها، اما نكونوا حازمين. مثلا ما نصيحش عليه وما نضربوش، اما نفسر له علاش التصرف هذاك مرفوض. ما نضحكش عليه كي يغلط، اما نعلمه كيفاش يصلحها وحده. وكي تقول له على حاجة لازمك تبقى ثابت على موقفك وما تتراجعش. الصغير كي يفهم حدوده وما يخافش منها يكبر متوازن، يعرف يحترم الآخر ويحترم نفسه ويبني شخصية قوية من غير عناد.